السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. حبيت ندير une vidéo نتكلم فيها مع السي رافا. سي رافا، السلام عليكم. راك تشوف، جيت ننتقدك ونقول لك سي، نقول لك سي خاطر tu le mérites parce que tu fais un excellent travail en général la plupart du temps، وخدمه تاعك متقونه avec des choses objectives، و tu attaques الخونه و tu défends الدولة الجزائرية، mais انت au fond نتايا عندك l'âme تاع انسان معارض بناء، parce que انت كي تقول نديفوندي على الدولة، كاين اللي يحسبوك باللي انت تاع السرابس وتاع la présidence واكوزاوك، وعلى بالي c'est parce que ديفوندي الدولة الجزائرية، وليت quelque part بلا ما تجيب خبر ولا par moment على بالك ديفوندي في النظام، alors que انت en vérité ماذا بك البلاد تسقم وتطور وال front intérieur يس renforce، ولكن tellement tu veux t'opposer لهاد العقلية العيانه، mais tout en la défendant باش ما يكونش le front extérieur يقيسنا، وليت quelque part تشبه العقلية نتاع النظام وتقول c'est العسكر qui décide وما كان والو واللي يهضر طار سنوانو. و la dernière fois, une des dernières fois, tu as parlé des partis politiques. وقلت باللي ما كان والو، partis politiques ما يخدموش و ils font pas و y a plus de partis politiques و c'est fini. Donc انا je pense que c'est à ce niveau-là وين l'erreur تاعك elle est quand même importante، و لو كان au moins تقول الى من رحم ربي، parce que نتا تقول كاين شخصيات وطنية وما كاش احزاب. انا ماذا بيا tu te rends compte باللي انسان كي يهضر كي يكون في حزب، وانسان كيما سفيان جلالي، كيما زهير رويس، حبيب براهميه، مريم سعيداني، مهدي جابري، الخضرا مقرا، وكاع الاطارات ما نقدرش نسميهم لك بالواحد، il y en a beaucoup. كي يهضر واحد منهم ماهوش يهضر غير وحده باسمه الشخصي، هكذا تلقائيا نفحت له، يزقي مع واحد يزقي ومن بعد يسوتني واحد اخر ومن بعد هكذا، ماشي مترابطه. حنا عندنا امور منسجمه ومتقونه ومدروسه، وعندنا هيئات، ما عندناش هيئة وحده، وعندنا conseil scientifique، on a fait beaucoup beaucoup de productions، واللي كاين اللي داهم المعارضة بصحتهم، واللي داتهم الدولة tant mieux pourvu que يستعملوهم للخير في صالح الشعب. وكاين حوايج اللي ça les dérange parce que يقيسوهم، وكاين des programmes، عندنا un projet de société، عندنا un programme مشتق من ال projet de société. وانت اللي عايش في l'étranger، انا راني في جيل جديد monde. علاش monde؟ Parce que عندنا جيل جديد تاعنا، جيل جديد national، وكاين جزائريين في العالم، جزائريين sont partout dans le monde. هادوك يسمى عندهم un statut différent parce que عندهم des besoins différents، راهم بعاد، راهم مهمشين، راهم ماذا بينا يصبحوا قوه، ماذا بينا تكون الجالية الجزائريه. احنا نحبوا نقولوا نستعملوا le terme diaspora parce que il est plus utilisé، mais généralement نقولوا la communauté algérienne à l'étranger. والناس هادو اللي في الاحزاب en général اللي سميتها هادوك l'RND ولا FLN وكذا، la plupart نتاع المسؤولين تاعهم الكبار راهم في السجون خاطر خوبت وخونه وسراقين. كاين منهم مناضلين، الله غالب ما صابوش وين يروحوا parce que كذبوا عليهم وقالوا لهم لا فلان مليح ولا فلان تاع بكري وتاع جدودنا ودار الثورة وكذا ومنا. Mais dans les faits، هادوك c'est des appareils au service du roi du moment. Le roi est mort, vive le roi. ال roi جديد اللي يجي يقول لهم راهم الاتباع، وهادوك يستعملهم. عندهم الامكانيات نتاع الدولة الجزائريه، يستعملوا الدراهم تاع الشعب، يستعملوا دراهم البترول، يستعملوا دراهم les impôts. يحبوا يديروا تجمع يعطوهم la coupole، 5000 personnes يحضروا sans problème، عليهم الكاشير، عندهم الكرارس، عندهم les chauffeurs، عندهم les bus، عندهم des milliards، عندهم مقرات plusieurs في plusieurs ولايه، plusieurs دايره، plusieurs endroits، plusieurs communes. Les listes يستعملوهم باش يجوستيفيو، عندهم هما les communes. عندهم les listes. حنا عندنا des gens، نعطيك un exemple vivant. تهضر على الانتخابات parce que قلت ما كاش انتخابات parce que شوف، اسمع اسمع، شوف، اسمع انت واش قلت dernièrement وتشوف واش راني نهضر لك. و à chaque fois تحب تطيح دوله، تطيح دوله، تطيح دوله، ما تافونسيش. كما تعلمش تبارتيسيبي les élections وتعلم. يقولك les partis politiques مثلا، يقول لك ما يخدموا، ما تخدموش انتم، ما عندكم والو. واش parti politique عندك انت؟ صار بين انت ما كاش les partis politiques، c'est fini، ils n'existent plus les partis politiques. كاين des hommes politiques ملاح، يقدروا يكونوا ملاح، mais les partis en tant que tels n'existent pas. Y a pas des partis قويين، دراهم تقال. الاخرين كاع اللي عندهم الاخر، le FLN عنده تاع la révolution حاكمينها، والاخر le RND خلقوها l'époque دوله، c'est-à-dire les deux partis تاع دوله، donc داو l'avance كيما يقولوا. الحمس راهو frères musulmans راهو يطبع، والباقي ما كاين والو. الحمسيين sont très bien organisés par exemple، mais ما عندك والو en face. Y a pas de هادو les partis politiques، ال MDS، زبيده عسول، هادو كاع ما كان والو، خضار فوق الشاس، rien du tout. هادو حتى le FFS و perda، il a perdu، ما عندوش البوا اللي كان عنده. Donc يعني باش واحد يقول لك حلوا لنا la politique، يدير d'abord سقم روحك بان نحل لك la. ولا حبيت تلعب ماتش وانت ما عندك صباط foot، ما تعرفش تلعب ballon par exemple، تحب تلعب درع، non، ما تعرفش تلعب ما تلعبش، c'est tout، هذا ما. Donc انت راك تقول باللي ما عندكمش صباط foot وتحبوا تلعبوا football. دير les règles du sport، les règles du jeu باينين. دوك ويلا انايا عندي بالحفا ونماركي لك ال but وانت عندك صباط foot وما تعرفش تلعب football، انت اللي عيان. كي نهضر انت، ماشي انت personnellement، انت على بالي بلي شغل tu es pris dans le feu de l'action ووليت تقول bon comme هاد الخونه وجماعه تاع من l'extérieur و tu les as dénoncés ويعطيك الصحه، وبينت بلي يحبوا يحطموا الدوله et cetera، شغل قعدت ديفوندي و bon puisque les partis يشكيو ما عجبهمش الحال. Non، حنايا الحراك، tu le sais، on était قبل les premiers، on était dedans. حنا كنا برا كي خرج الشعب الجزائري، حنا كنا نخرجوا، كنا برا، وحنا اللي كانوا يرفدونا la police، وفي قسنطينه وفي عنابه. On a essayé de monter un front مع plusieurs Algériens اللي يقولوا على روحهم معارضه، وحنا كانوا هادو les positions تاعنا باينين. Donc كي خرج الشعب صابنا باللي حنا المطالب تاع الدوله، دولة القانون وحرية الصحافة et cetera، كنا نناديو عليهم. بصح ماشي حرية الصحافة باش تجيب لي انت صحفي يخدم au nom de l'étranger وعلى جال ال blocage اللي داير intérieur واحد ما يهضر، ما تهضر لا صح لا كذب، لا فستي لا حق. ومن بعد ما نعرفوش الحاكم هدايا à qui doit rendre compte. Est-ce que c'est par le biais de la profession journalistique اللي لازم يولي يهضر مع الشعب يفهم، ولا برك الناس تاكوزي فيه، ولا تصرا خلوطه؟ وهاد الخلوطه هادي elle ne sert pas les intérêts تاع البلاد. Mais انت كي تقول باللي les partis politiques ما يخدموش، tu attaques. يا خويا، انا ما نسبش les autres partis politiques، نقول عليهم واش نحب en temps voulu، mais aujourd'hui tu m'attaques moi، انا en tant que parti، انا en tant que parti politique اللي عندي مناضلين، ils s'investissent، يخموا، ils écrivent، يكتبوا، يوقفوا، يصرفوا من جيبهم، يدوا من وقتهم، ينحوه من خدمتهم، من عائلتهم، باش يديروا des programmes، des propositions. نعطي لك par exemple غير le programme تاع جيل جديد موند، عندنا moins de 30 points تقدر تقراهم، mais بصح لو كان تطبق une partie تاع هذوك les 30 points راك تصيب روحك خدمه كبيره، tout des chantiers باش تقدر الجزائر تعاون بلادها، les Algériens يدخلوا دراهم. انا نهضروا en ce moment على في des lives على la quantité d'argent اللي نقدروا ندخلوها للبلاد باش نسلكوا l'économie nationale avec la compétence، avec la finance، avec les réseaux، avec la mobilisation. نعطيك un exemple، انا نهضروه régulièrement. المغاربه، puisque c'est un pays à la fois un peuple frère، à la fois un voisin et à la fois un rival ولا un concurrent. كي تشوفوا واش راهم يديروا، كي يحبوا يجيبوا الصهاين les frontières تاعنا ولاو اعداء بالنسبه للدوله الجزائريه والنظام المخزني تاعهم. Donc هما يدخلوا لبلادهم à peu près 10 milliards de dollars par année، الجاليه تاعهم، la diaspora marocaine، و les Égyptiens ils tournent à 30 milliards. و les Palestiniens 4,5 مليار يدخلوها في العام، alors que territoire occupé والمشاكل مع l'entité sioniste. وحنا الجزائريين 1,7 مليار اللي نقدروا ندخلوها. الدولة تاعنا n'arrive pas à absorber واش الجالية تاعها قادرة تجيب. Donc هاد الامور هادوما font que حنا en tant que جاليه، en tant que جزائريين، en tant que حزب، رانا نخدموا. Et je t'invite Rafa, je t'invite de te rapprocher de nous ou de prendre contact. On peut نتصلوا بعضنا بعض، c'est facile نصيبوا le lien، ماشي مشكل. وتشوف، نعرضك تشوف، tu assistes à ce qu'on est en train de faire، كيفاش رانا نبرمجوا روحنا، كيفاش les réunions ينداروا، comment des décisions sont prises, comment la relation elle existe, comment الناس تبذل مجهود، etc. etc. Donc ça rien ندخل لك في ال détail تاع le détail du détail. انا je te mets au défi، ارواح، انا نتكل على الصراحة تاعك. À travers les vidéos تاعك نعرف à peu près la constance اللي راك فيها، comment tu peux t'adapter. انت tu lances des appels للناس régulièrement، تقول لهم هيا نديرو débat. انا نقدر ندير معاك débat، mais قبل ما ندير معاك débat اروح شوف comment il fonctionne le parti من الداخل، que ça soit national. نقدر نشوف مع الاطارات باش قال يجي يدير une enquête journalistique ويهضر لنا بالحق. Donc ابدا، en tout cas ويلا حبيت مع جيل جديد موند نحلك البيبان، شوف، نوري لك comment on fonctionne. نقدر même نورو لك les comptes تاعنا ليك انت personnellement، ماشي باش نجهرو، mais تشوف باللي c'est l'argent تاع المناضلين من جيوبهم، ما عندناش دورو من عند الدوله. On est présent. كي دير لي نتايا انتخابات وتروح تفوتي على جيل جديد وما تقدرش، علاش؟ Parce que اللي ينظم الانتخابات il était soit même pas foutu يحضر la liste تاع جيل جديد باش الناس تقدر تفوتي جيل جديد ولا واحد اخر، mais en tout cas جيل جديد، ولا بالعاني عراقيل، يعني انت ما تجوزش وما نخليكش تهضر وما نخليكش تطلع وما نخليش عندك des gens élus، et cetera، et cetera. Donc ou par honnêteté ندير un retour من بعد، تقول لهم يا ودي ياكو تشفاو هذاك كي جينا ودخلنا وشفنا جيل جديد، eh ben finalement ما كان والو، ما عندهم والو، غير ريح في الشبك، غير ما y a rien du tout، laissez tomber. ولا قال c'est vrai، effectivement j'ai vu et j'ai changé de position parce qu'il y a des programmes، parce qu'il y a des équipes، parce qu'il y a des gens، الناس راهي تحضر، الناس راهي تخدم، الناس راهي تجاهد، الناس راهي ليك تنشط. وتولي ربما انت هذيك l'expression اللي تقولها chaque fois شابه، تقول لا فلان هو يخلف في الدار، mais خارجه من la réalité actuelle، parce que لا فلان هلكوه، لا فلان il est foutu، لا فلان المبادئ تاعو حنا نتبناوها، واول نوفمبر والثورة والشهداء والمجاهدين وهاد les ambitions هادوما تاع الناس اللي ضحاو بحياتهم باش الجزائر تولي بلاد، هادوك les principes وهاد les valeurs هادو راهم عندنا. Donc est-ce que tu es capable، لو كان تشوف باللي صح رانا نقدروا ندافعوا على الوطن تاعنا ونرجعوه بلاد effectivement تفونكسيوني و répond les besoins تاع les citoyens، ما يقعدوش غير يسيبورتيو برك، او عندنا président راح نصفقوا عليه، او عندنا chef de gouvernement خسر نزعفو، شغل match de foot. ما وليناش دولة اللي عندها حكومة اللي تجيب النتيجة في الميدان للمواطن باش يشوفوا في حياته اللي قاعدين. عيب وعار بلاد كيما تاعنا، حاش الناس مسخه، pour ne pas aller plus loin. Donc est-ce que tu es capable تجي تشوف واش رانا نديرو؟ و si c'est positif اقنع الناس واقنع روحك انت en personne، est-ce que تولي capable تواجه وتقول جيل جديد هو اللي يخلف في الدار؟ تهلا في روحك، السلام عليكم.